اخوان، مرحبا بكم معنا فيديو جديد. كما العادة اليوم جبنا لكم واحد الاقامة ديال R plus 4 ب l'ascenseur ديالها. كما كتشوفوا معنا هنايا، عندك l'entrée ديال l'appartement هو هذا اللي جا بهاد الشكيله هذه. عندك هنايا l'entrée، الصالون جا في الدخلة كما كتشوفوا معنا. الصالون ما شاء الله راه كبير. l'appartement جات اطلالة ديالها على ال double voie ديال Alliance مهديه. عندك هذه هي الدريه، وهنايا عندك ال meuble TV ديالك. هنا يمكن لك دير صالون في قلب ال séjour، وعندك حمام général اللي جا بهاد الشكيله هذه كما كتشاهدوا معنا. هاد العمارة هذه بقاو فيها deux appartements في ال deuxième étage وفي ال troisième étage. عندك ال chambre الاول اللي هو هذا بالبلاكار ديالو كما كتشاهدوا معنا، وعندك la cuisine جات في هاد واجهه. عندك هنا بلاصة ماكينة الصابون وبلاصه la vaisselle. عندك هنايا les trois pièces، فران، la plaque و la hotte. والمساحة ديالها هو 90 متر المساحة الاجمالية ديالها، والثمن 54 مليون قابل للتفاوض. وفيها الدعم هاد l'appartement، فيها permis d'habiter ديال 2023. و للمزيد من المعلومات تواصلوا معنا ب06 28 92 16 11، وشكرا. تقدروا تدخلوا للبوتيك ديالنا افيتو من خلال الضغط على الرابط المتواجد في ال profil ديالنا، وغادي تلقاو جميع les produits اللي متوفرين حاليا، التصويرات ديالهم، les informations ديالهم، الاثمنه وال métrage.